أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى تربة. حدثت هذه السرية في شعبان السنة 7 للهجرة. أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى قبيلة هوازن باتجاه تربة. تقع تربة على بعد حوالي 333 ميلا من المدينة المنورة على طريق صنعاء ونجران. أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا عمر رضي الله عنه مع 30 رجلا إلى هناك. وكان سبب بعثة هذه السرية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان قد تلقى معلومات عن مؤامرات ضد الإسلام من أهل تربة. حين خرج عمر رضي الله عنه كان معه دليل من بني هلال، فكان يسير الليل ويكمن النهار، فأتى الخبر هوازن فهربوا، فجاء عمر بن الخطاب فلم يجد منهم أحدا، بل وجدهم قد صعدوا إلى المرتفعات. لقد ذهبوا إلى الجبال وكانت كل أموالهم ومواشيهم وغيرها هناك، فاستولى عليها لأنهم كانوا أشرارا، وانصرف راجعا إلى المدينة. فلما كان رضي الله عنه بذو الجدر، وهي مرعى تقع في ضواحي قباء على بعد 6 أو 7 أميال من المدينة، قال الدليل الهلالي لعمر: هل لك في جمع آخر تركته من خثعم سائرين قد أجدبت بلادهم؟ فقال عمر: لم يأمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم بهم، إنما أمرني أن أعمل لقتال هوازن بتربة. ثم عاد عمر رضي الله عنه إلى المدينة، لأن هؤلاء من بني هوازن هم الذين كانوا يعيثون الفساد، وهذا الأمر يدحض الاتهام بأن المسلمين كانوا يهاجمون دون مبرر. ثم هناك سرية البشير بن سعد إلى فدك ضد بني مرة. وقعت هذه السرية في شعبان السنة 7 للهجرة بقيادة بشير بن سعد رضي الله عنه. كانت كنيته أبو النعمان، وكان والده سعد بن ثعلبة، كان ينتمي إلى قبيلة الخزرج. كان بشير بن سعد يعرف الكتابة في زمن الجاهلية، حين كان عدد قليل من العرب يعرفون الكتابة. شارك في بيعة العقبة الثانية التي حضرها 70 من الأنصار،
كما شهد غزوة بدر وأحد والخندق وجميع الغزوات الأخرى مع النبي صلى الله عليه وسلم. كان بشير بن سعد أول الأنصار الذين بايعوا أبا بكر الصديق يوم سقيفة بني ساعدة. وفي خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه في السنة 12 للهجرة شهد بشير مع خالد بن الوليد معركة عين التمر حيث استشهد. وعين التمر هي منطقة قريبة من الكوفة. فتح المسلمون السنة 12 للهجرة في عهد أبي بكر الصديق رضي الله عنه. باختصار، ورد تفصيل هذه السرية التي كنت أتحدث عنها كالتالي: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم بشير بن سعد مع 30 صحابيا إلى بني مرة في فدك، وهي تقع بالقرب من خيبر على مسافة 6 ليال من المدينة. ليكن واضحا كما سبق ذكره أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرسل في هذه المهمات أو للحرب عندما كانت تصله أخبار بأن الناس يتآمرون ضد الإسلام. على أي حال، انطلق الصحابة والتقوا برعاة الشاء فسألوهم عن بني مرة، فقالوا هم في نواديهم والناس يومئذ شاتون لا يحضرون الماء. فاستاق النعم والشاء وانحدر إلى المدينة، فخرج الصريخ فأخبرهم أن المسلمين أخذوا متاعنا، فأدركه العدد الكثير منهم عند الليل، أي عاد بنو مرة وشنوا على المسلمين هجوما مع عدد كبير من الجنود، فباتوا يرامونه بالنبل حتى فنيت نبل الصحابة. وحين أصبح المسلمون هاجمهم بنو مرة مرة أخرى وقتلوا أصحاب بشير، وظل بشير يقاتلهم بشدة حتى جرح كاحله وسقط مصابا، فظنوا أنه قد مات. ورجع بنو مرة بنعمهم وشائهم، واستعادوا كل ما كان المسلمون قد أخذوه بعد أن قتلوهم. استمر بشير في القتلى، فلما أمسى تحامل حتى انتهى إلى فدك، فأقام عند يهود بها أياما حتى ارتفع من الجراح، ثم رجع إلى المدينة. ثم هناك سرية، وهي سرية غالب بن عبد الله الليثي رضي الله عنه إلى ميفعة. حدثت هذه السرية في رمضان السنة 7 للهجرة. كان غالب بن عبد الله الليثي رضي الله عنه من أهل الحجاز، شهد فتح مكة، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أرسله كجاسوس قبل فتح مكة، واللي على خرسان في عهد الأمير معاوية. وبحسب رواية شهد أيضا معركة القادسية. كتب ابن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل غالب بن عبد الله إلى بني عوال وبني عبد بن ثعلبة في ميفعة، وهي تقع باتجاه نجد على بعد 96 ميلا من المدينة. كان بنو عوال وبنو عبد قد بدأوا في جمع الناس من خلال نشر دعاية سلبية ضد المسلمين، وذلك من أجل تنفيذ عملية أخرى مثل أحزاب العرب والهجوم على المسلمين. قال ابن هشام أن سرية غالب بن عبد الله الليثي كانت إلى بني مرة الذين كانوا حلفاء حرقة. بينما وضع الإمام البخاري عنوان الباب المتعلق بهذه السرية بقوله: باب بعث النبي صلى الله عليه وسلم أسامة بن زيد إلى الحرقات من جهينة، أي إرسال النبي صلى الله عليه وسلم أسامة بن زيد إلى قبيلة الحرقات من جهينة.
مما يبدو أن أمير هذه السرية كان أسامة بن زيد رضي الله عنه، لكن شارح البخاري العلامة بن حجر كتب في شرحه لصحيح البخاري أن قول أسامة بن زيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثنا إلى قبيلة حرقة لا تدل على أنه كان أميرا للجيش في السرية، ولا يثبت أن أسامة بن زيد عين أميرا للجيش قبل استشهاد والده زيد في غزوة مؤتة. ليس هناك ما يثبت أنه كان قد عين أميرا للجيش في ذلك الوقت. لذا فإن قول مؤرخي المغازي إن أمير هذه السرية كان غالب بن عبد الله الليثي هو الأرجح، أي الأجدر بالقبول. على أي حال بعث النبي صلى الله عليه وسلم غالبا رضي الله عنه في 130 رجلا، ودليلهم يسار مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم المعتق، فهجم المسلمون عليهم جميعا ووصلوا وسط عمرانهم فقتلوا من أشرف لهم واستاقوا نعما وشاء فحدروه إلى المدينة ولم يأسروا أحدا. كتب ابن سعد أن هذه هي السرية التي قتل فيها سيدنا أسامة بن زيد رضي الله عنه مرداس بن نهيك الذي نطق بلا إله إلا الله. وقد جاء تفصيله في صحيح البخاري كما يلي: أسامة بن زيد رضي الله عنهما يقول: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحرقة فصبحنا القوم فهزمناهم، ولحقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منهم، فلما غشيناه قال: لا إله إلا الله، فكف الأنصاري فطعنته برمحي حتى قتلته. فلما قدمنا بلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا أسامة، أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ قلت: كان متعوذا، فما زال يكررها حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. وفي رواية مسلم قال: أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم أقالها أم لا؟ فما زال يكررها علي حتى تمنيت أني أسلمت يومئذ. ولكن المشايخ المعاصرين يزعمون أنهم شقوا عن قلوب الأحمديين، لذا إن قتلهم وظلمهم جائز. ندعو الله تعالى أن يبطش بهم. ورد في رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بدفع دية مرداس إلى أهل بيته وأعاد إليهم ماله، أي إن الشخص الذي قال لا إله إلا الله وإن كان مقاتلا قبل ذلك فقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بدفع الدية إلى أهله، وأمر أيضا بإعادة ماله الذي سلب منه. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في بيان هذا الحادث: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر دوما أن الشريعة يجب أن تنفذ على ظاهر الأعمال وليس على ما يكن الإنسان في قلبه. ذات مرة ذهب بعض الصحابة للقتال ووجدوا في الطريق منافقا يتخفى في الفلاة، وإذا رأى مسلما منفردا عن صحبه قتله. أدركه أسامة بن زيد وأمسك به، ثم استل سيفه ليقتله، فلما رأى الرجل ألا مهرب أمامه نطق بشهادة أن لا إله إلا الله، وكان ذلك يعني قبوله الإسلام، فلم يلق أسامة بالا إلى ذلك وقتله.
وعندما وصل شخص إلى المدينة لإخبار الرسول صلى الله عليه وسلم بأحوال القتال ذكر له هذه القصة أيضا. أرسل الرسول صلى الله عليه وسلم إلى أسامة وسأله: هل قتلت ذلك الرجل؟ قال: نعم. قال: ماذا ستفعل يوم القيامة عندما تشهد عليك لا إله إلا الله؟ وكما قلت من قبل، إن المشايخ المعاصرين وأشياعهم في باكستان يتحدثون عن دخولهم الجنة ويقولون: اقتلوا الأحمديين تدخلوا الجنة، ولكنهم لا يعرفون أن أعمالهم هذه تجعلهم عرضة لعقوبة من الله تعالى. بطش الله بهم. يتابع المصلح الموعود رضي الله عنه في بيان هذه القصة: إن الله تعالى سيسأل: لماذا قتلت رجلا قال لا إله إلا الله؟ لأنه كان قد تاب وإن كان قاتلا. فأجاب أسامة مرارا: يا رسول الله، إنه أظهر إيمانه خوفا. فقال صلى الله عليه وسلم: هل شققت عن قلبه وعلمت أنه يكذب؟ وظل صلى الله عليه وسلم يكرر: ماذا تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ ويقول أسامة: فما زال يكررها حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت إلا يومئذ. ثم هناك سرية بشير بن سعد رضي الله عنه إلى يمن وجبار. وقعت هذه السرية في شوال سنة 7 للهجرة. كانت يمن وجبار منطقة لبني غطفان تقع بالقرب من خيبر بين فدك ووادي القرى. وصلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنباء تفيد بأن جماعة من غطفان تتجمع ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن عيينة بن حصن وعد بمساندتهم ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الخبر لسيدنا أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، فأشار بإرسال بشير بن سعد رضي الله عنه. استدعى رسول الله صلى الله عليه وسلم بشير بن سعد رضي الله عنه وأعد له راية، ثم أرسله مع 300 من الصحابة. كان هؤلاء الصحابة يسيرون ليلا ويختفون نهارا حتى وصلوا إلى جبار. كان الرعاة يرعون مواشيهم، فلما رأوا المسلمين فروا وأخبروا بني غطفان، وعندما سمع هؤلاء الخبر تركوا مواشيهم وفروا إلى مناطق عليا من قريتهم. لم يتمكن المسلمون إلا من القبض على رجلين فأسروهما. استولى الصحابة على الأغنام والماعز والإبل، ثم عادوا إلى المدينة مع الأسرى. أسلم الأسيران المذكوران هناك، فسمح لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعودة إلى منطقتهم في المدينة. وقد ورد تفصيل عمرة القضاء التي قام بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، التي حدثت في الأول من ذي القعدة السنة 7 للهجرة في فبراير 629 ميلادية. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذي القعدة عام 7 للهجرة، وهو الشهر نفسه الذي صده فيه المشركون عن العمرة في السنة الماضية. فعاد النبي صلى الله عليه وسلم من الحديبية، فذهب النبي صلى الله عليه وسلم هذه المرة لقضاء تلك العمرة. لقد ذكر شارح البخاري العلامة ابن حجر عدة أسماء لهذه العمرة، وهي غزوة القضاء، عمرة القضية، العمرة أو الصلح، وعمرة القصاص، ويطلق على هذه العمرة غزوة الأمن أيضا. ويقال لها عمرة القصاص لأن المشركين صدوا رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذي القعدة في الشهر الحرام من سنة 6 للهجرة،
فاختص الرسول صلى الله عليه وسلم منهم، فدخل مكة في ذي القعدة في الشهر الحرام من سنة 7 معتمرا عمرة القضاء مكان عمرته التي صدوها عنها. وعن ابن عباس أنه قال: فأنزل الله تعالى في ذلك: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. قال ابن هشام: واستعمل على المدينة عويف بن الأضبط الدؤلي. इसके मुतल्लिक ये आयत नाज़िल हुई, अश्शहरुल हराम बिश्शहरिल हराम वल हुरुमातु क़िसास, इज़्ज़त वाला महीना इज़्ज़त वाले महीने का बदला है. وقال ابن سعد: استعمل صلى الله عليه وسلم أبا رهم الغفاري. وقد ورد عن تفصيل انطلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم للعمرة كما يلي: كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه العمرة 1000 صحابي، وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الانطلاق أن يشارك كل من كان حاضرا في الحديبية، فلم يتخلف عن العمرة هذه أحد منهم، اللهم إلا من استشهد في غزوة خيبر أو توفي. كما انضم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض الصحابة الآخرين أيضا الذين لم يكونوا حاضرين في الحديبية. كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 60 بدنة للقربان، وقد وضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في أعناقها القلائد، وجعل عليها ناجية بن جندب رضي الله عنه. وحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم السلاح البيض والدروع والرماح، وقاد 100 فرس. فلما انتهى إلى ذي الحليفة قدم الخيل أمامه، واستعمل عليها محمد بن مسلمة، وقدم السلاح واستعمل عليه بشير بن سعد. ويبرز هنا سؤال: ما الحاجة إلى حمل السلاح عند الذهاب للعمرة رغم أن الاتفاقية خلاف ذلك؟ قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك أخذت السلاح معك بينما منعت قريش حمل الأسلحة باستثناء السيوف في الأغماد. فأجاب النبي صلى الله عليه وسلم: لن ندخل الحرم بالأسلحة، ولكنها ستكون في مكان قريب منا تحسبا لأي هجوم، فلن نأخذها إلى داخل مكة، بل سنبقيها خارجها، لأن كفار مكة لا يؤتمنون، فقد يهاجمون في أي لحظة. ومضى محمد بن مسلمة في الخيل إلى مر الظهران، فوجد بها نفرا من قريش، فسألوه فقال: هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يصبح هذا المنزل غدا إن شاء الله. فأتوا قريشا فأخبروهم ففزعوا، ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم بمر الظهران، وقدم السلاح إلى بطن يأجج الذي يبعد عن مكة 8 أميال. فلما علمت كفار مكة أن النبي صلى الله عليه وسلم قادم إلى مكة بالأسلحة وآلات الحرب، فزعوا وأرسلوا نفرا إلى مر الظهران لاستطلاع الخبر، وفيهم مكرز بن حفص الذي قال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا محمد، ما عرفتك تغدر بالعهد قط. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني لا أدخل عليهم السلاح وفق شرط المعاهدة. فاطمأن الكفار، فقال مكرز بن حفص: هذا الذي تعرف به البر والوفاء. لاحظوا بأنه كان كافرا، إلا أنه يشهد ويقول بأننا نعتبرك مجموعة الحسنات والوفاء. عين رسول الله صلى الله عليه وسلم الصحابي بشير بن سعد رضي الله عنه على رأس مجموعة من الصحابة لحماية الأسلحة، ووفقا لشروط الاتفاقية لم يكن معهم أي سلاح باستثناء السيوف. ثم تقدم النبي صلى الله عليه وسلم مع جماعة الصحابة وهم يلبون متجهين نحو الحرم،
وأرسلت الهدي إلى ذي طوى، وهو واد يبعد حوالي نصف ميل عن المسجد الحرام في مكة. كان النبي صلى الله عليه وسلم راكبا ناقته القصواء، ودخل مكة من جهة الحجون، والحجون جبل يقع باتجاه وادي المحصب، ويبعد حوالي ميل ونصف عن بيت الله الحرام. عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة في عمرة القضاء، وعبد الله بن رواحة بين يديه يمشي وهو يقول: خلوا بني الكفار عن سبيله، اليوم نضربكم على تنزيله، ضربا يزيل الهام عن مقيله، ويذهل الخليل عن خليله. فقال له عمر: يا ابن رواحة، بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي حرم الله تقول الشعر، أي كأن تصرفك هذا خاطئ. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: خل عنه يا عمر، فلا هي أسرع فيهم من نضح النبل. وفي رواية: لما منع عمر ابن رواحة من ترديد الشعر، قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عمر إني أسمع، فسكت عمر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن رواحة قل. لا إله إلا الله وحده، نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لقد ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا هذه الواقعة بكلماته هو، فقال: وعندما بلغ صلى الله عليه وسلم مر الظهران حيث يحط الحجيج، أمر أصحابه أن يغمدوا أسلحتهم وأن يضعوا عنهم الدروع حيث جمعت في مكان هناك. فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبه المنطقة الحرام وسيوفهم في أغمادها كما ينص عليه اتفاق الحديبية. لم يكن دخول مكة بعد مرور 7 سنوات أمرا عاديا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته. لقد تذكروا العذاب الذي تعرضوا له أيام كانوا في مكة، وفي نفس الوقت كانوا مسرورين لما رأوا مدى فضل الله تعالى ورحمته بهم أن أعادهم إلى مكة ليطوفوا بالبيت العتيق في سلام. أما أهل مكة فقد تركوا منازلهم وصعدوا إلى قمم الجبال ليروا المسلمين، ولقد أراد المسلمون بحماسهم أن يقولوا لأهل مكة بأن الله قد صدقهم الوعد ووفقهم لدخول مكة. فبدأ عبد الله بن رواحة ينشد بعض أغاني الحرب الحماسية، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم منعه وأمره ألا يفعل ذلك، بل يقول: لا إله إلا الله وحده، نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. يقول سيدنا ابن أبي أوفى: لما اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم سترناه من غلمان المشركين، أي كنا حراسا له، ومنهم أن يؤذوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حين دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة، خرج بعض أهل مكة عنه بغضا وعنادا، ولم يطيقوا النظر إليه وصحابته يطوفون ببيت الله، وصعدوا الجبال. لكن بعضهم اجتمعوا في دار الندوة، ومن هناك بدأوا ينظرون مشهد الطواف، وقالوا فيما بينهم: كيف يطوف هؤلاء المسلمون وقد أضعفهم الجوع وحمى المدينة؟ ولما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد، اطبع بردائه وأخرج عضده اليمنى، ثم قال: رحم الله امرأ أراهم اليوم من نفسه قوة. ثم بدأ الطواف مع أصحابه، وهرول 3 أشواط، وهرول أصحابه معه، أي أظهر لهم: أنكم تعتبروننا ضعفاء،
لكننا لسنا كذلك. وقد ورد في البخاري بهذا الخصوص عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، فقال المشركون: إنه يقدم عليكم، وقد وهنهم حمى يثرب، فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يرملوا الأشواط الثلاثة. والآن كل من يطوف بالكعبة يرمل الأشواط الثلاثة. وأمرهم أن يمشوا ما بين الركنين، ولم يمنعه أن يأمرهم أن يرملوا الأشواط كلها إلا الإبقاء عليهم. قال سيدنا ابن عباس رضي الله عنه: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أسرع في الطواف بين البيت والصفا والمروة ليظهر للمشركين قوته. وفي رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام بالسعي بين الصفا والمروة على راحلته. ذبح رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون القرابين بالقرب من المروة. وبعد ذلك أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض الصحابة إلى يأجج، حيث كان الصحابة قد عينوا على حراسة الأسلحة ليحلوا محلهم في الوظيفة، حتى يتمكن هؤلاء من أداء العمرة والقرابين وغيرها. في هذا السفر تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم السيدة ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها. وقد توسط سيدنا العباس رضي الله عنه في هذا الزواج، وكانت السيدة ميمونة قد فوضت أمر زواجها إلى أختها السيدة أم الفضل رضي الله عنها، وهي زوجة سيدنا العباس رضي الله عنه عم النبي صلى الله عليه وسلم. وهي بدورها فوضت الأمر إلى سيدنا العباس رضي الله عنه، فزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان مهر حضرتها 400 درهم. وقد ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في هذا الصدد فقال: كانت السيدة ميمونة أخت زوجة سيدنا العباس قد ترملت منذ مدة، وكانت تقيم في مكة، فأبدى سيدنا العباس الرغبة في أن يتزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوافق. أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكة 3 أيام، فلما كان اليوم الثالث أرسلت قريش حويطب بن عبد العزى مع بعض أفراد من قريش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي رواية أن وفد قريش هذا ذهب إلى سيدنا علي رضي الله عنه وقالوا له: لقد انتهت مدة إقامتك، فاخرج الآن. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أقمنا قليلا لما كان عليكم حرج، إنني أتزوج هنا فسوف أقيم الوليمة وأدعوكم أيضا. فقالت قريش: لا نريد دعوتك. فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الصحابة من مكة، وترك غلامه أبا رافع مع السيدة ميمونة رضي الله عنها. فذهب أبو رافع مع حضرتها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في سرف، وهو واد كبير قريب من تنعيم، يبعد عن مكة حوالي 6 أو 7 أميال. كان اسم السيدة ميمونة رضي الله عنها برة، فاستبدله رسول الله صلى الله عليه وسلم بميمونة. وكان زواج رسول الله صلى الله عليه وسلم من سيدتنا ميمونة رضي الله عنها آخر زيجاته. توفيت السيدة ميمونة رضي الله عنها في سنة 51 هجرية في سرف، وهو المكان نفسه الذي تم فيه عرسها مع النبي صلى الله عليه وسلم. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: في اليوم الرابع طالب أهل مكة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يخرج من مكة بحسب المعاهدة، فأمر أتباعه فورا بالانطلاق إلى المدينة. ومراعاة لمشاعر أهل مكة ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم زوجته الحديثة السيدة ميمونة في مكة لتلتحق به لاحقا مع الأمتعة، وخرج شخصيا براحلته فورا من حدود الحرم. ومساء أوصلت إليه زوجته السيدة ميمونة، وهناك في الغابة قضى ليلة أولى معها. كانت السيدة ميمونة رضي الله عنها تحب هذا المكان الذي وجدت فيه رفقتها المقدسة مع النبي صلى الله عليه وسلم،
ولذلك فأوصت قائلة: عندما أموت ادفنوني في نفس هذا المكان الذي كانت فيه خيمة النبي صلى الله عليه وسلم وقدمت إلى حضرته صلى الله عليه وسلم. ثم شاء قدر الله سبحانه وتعالى أنها جاءت لأداء الحج ومرضت في مكة، وبعد أيام قالت: أخرجوني من مكة، فقد أخبرني النبي صلى الله عليه وسلم أن وفاتي لن تكون في مكة. فانطلق الناس بها من مكة، وحين وصلوا إلى سرف فارقت روح أم المؤمنين السيدة ميمونة رضي الله عنها الحياة، فدفنت في ذلك المكان وفقا لوصيتها، وكانت تبلغ من العمر عند وفاتها 80 أو 81 سنة. في هذا السفر ذكرت ابنة سيدنا حمزة رضي الله عنها أيضا، فعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم فتبعتهم ابنة حمزة تقول: يا عم يا عم، فتناولها علي بن أبي طالب رضي الله عنه فأخذ بيدها وقال لفاطمة عليها السلام: دونك ابنة عمك. حملتها فاختصم فيها علي وزيد وجعفر، فقال علي: أنا أحق بها وهي ابنة عمي، وقال جعفر: ابنة عمي وخالتها تحتي، وقال زيد: ابنة أخي. فقضى بها النبي صلى الله عليه وسلم لخالتها وقال: الخالة بمنزلة الأم. وبذلك قد حلت بذلك معضلة ترفع بسببها قضايا كثيرة في دار القضاء بجماعتنا، حيث قرر النبي صلى الله عليه وسلم الخالة بمنزلة الأم. ثم جبرا للخاطر قال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي: أنت مني وأنا منك، وقال لجعفر: أشبهت خلقي وخلقي، وقال لزيد: أنت أخونا ومولانا. ثم قال علي للنبي صلى الله عليه وسلم: ألا تتزوج بنت حمزة؟ فقال صلى الله عليه وسلم: إنها ابنة أخي من الرضاعة فلا يجوز أن أتزوجها. ورجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة في ذي الحجة، وهناك سرية أخرم بن أبي عوجاء ضد بني سليم. وقعت هذه السرية سنة 7. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم أخرم في 50 رجلا إلى بني سليم، وكانوا قاطنين قريبا من المدينة، فخرج إليهم أخرم ومعه جاسوس لبني سليم، فذهب وحذر قومه من المسلمين، فجمعوا جيشا كبيرا، فأتاهم أخرم رضي الله عنه وهم معدون له، فدعاهم إلى الإسلام، فقالوا: لا حاجة لنا إلى ما تدعونا إليه. فترامى الفريقان بالنبل ساعة، فجاء المدد لبني سليم فأحدقوا بالمسلمين من كل ناحية، فقاتل المسلمون قتالا شديدا حتى استشهد معظمهم، وأصيب أخرم ووقع جريحا مع القتلى، ثم قدم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول يوم من شهر صفر سنة 8. ثم هناك سرية غالب بن عبد الله الليثي رضي الله عنه ناحية الكديد. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم غالب بن عبد الله الليثي في عام 8 للهجرة في سرية إلى بني الملوح، وهم فرع من بني ليث، وكانوا بالكديد التي تقع على بعد 208 أميال من المدينة. وفي صحيح البخاري أن الكديد ماء بين عسفان وقديد. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث غالب بن عبد الله مع 15 رجلا، وكان شعار المسلمون في هذه السرية أمت أمت. وعن جندب بن مكيث قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم غالب بن عبد الله على سرية كنت فيها، وأمره بشن الغارة على بني الملوح بالكديد، فخرجنا حتى إذا كنا بقديد
لقينا الحارث بن مالك الليثي فأخذناه فقال: إني جئت أريد الإسلام وما خرجت إلا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلنا له: إن تك مسلما فلن يضرك رباط يوم وليلة، أي لن تتضرر كثيرا ببقائك في القيد يوما وليلة، وإن تك على غير ذلك كنا قد استوثقنا منك. فشددناه وثاقا، ثم خلفنا عليه رجلا من أصحابنا أسود اسمه سويد بن منحر، ثم سرنا به حتى أتينا الكديد عند غروب الشمس، فكنا في ناحية الوادي، وبعثني أصحابي ربيئة أي جاسوسا لهم، فخرجت حتى آتي تلا أنظر منه العدو، فصعدت التل فاضطجعت على بطني رافعا رأسي، فخرج رجل من خبائه فرآني فأطلق إلي سهما فما أخطأ جنبي، وفي لفظ: فوالله ما أخطأ بين عيني، أي أصاب جبهتي، ولكني ظللت ثابتا في مكاني، فأرسل الآخر فأصاب منكبي، فنزعته وألقيته بعيدا، وثبت مكاني ولم أتحرك حتى لا يريبه أمري. ثم دخل هو خباءه، فأمهلنا القوم حتى إذا اطمأنوا وناموا شننا عليهم الغارة وقت السحر، فقتلنا مقاتلتهم واستقنا نعمهم وسبينا ذريتهم، فخرج صريخ لهم وجاء بجيش كبير لا قبل لنا به. ومضينا بالنعم مسرعين لا نلتفت وراءنا، ومررنا بابن البرصاء وصاحبه فاحتملناهما معنا، وأدركنا القوم حتى قربوا منا، فما بيننا وبينهم إلا وادي قديد، فأرسل الله الوادي بالسيل من حيث شاء تبارك وتعالى من غير سحابة نراها ولا مطر، فجاء بشيء ليس لأحد به قوة ولا يقدر أحد أن يجاوزه، فوقف الأعداء ينظرون إلينا وإنا لنسوق نعمهم، ما يستطيع رجل منهم أن يجيز إلينا، ونحن نحدوها سراعا حتى فتناهم فلم يقدروا على طلبنا، فقدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا تزال هناك أحداث أخرى بهذا الصدد، ولكن الآن أريد أن أحثكم على الدعاء من أجل الأحمديين في باكستان خاصة، وعلى الأحمديين في باكستان أيضا أن يدعوا لأنفسهم. وكما قلت من قبل، يجب أن تركزوا على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وأن تقرأوا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، اللهم صل على محمد وآل محمد 200 مرة. يجب في هذه الأيام أن تركزوا على ذلك ما استطعتم. إذا اهتممنا بالدعوات كما هو حقها سيحالفنا النجاح عندها، ولكني أرى أن الإخوة لا يهتمون بالدعاء كما ينبغي، بل يكتب لي بعضهم أنه لن يحدث شيء بالدعوات فقط، وعلينا أن نعمل شيئا سوى الدعاء أيضا. وأنا أقول: ما الذي يجب أن نعمله غير الدعاء؟ إنما سلاحنا هو الدعاء فقط. لقد بينت هذا الأمر مرارا، وقرأت على مسامعكم مقتبسات من أقوال المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بهذا الشأن. إنها لفكرة خاطئة تماما بأنه لن يحصل شيء بالدعاء. كلا، بل إن الدعوات هي التي يكمن فيها نجاحنا. وفق الله الجميع لذلك لنكون ممن يؤدون حق الدعاء. إن القول بأنه لن يحصل شيء بالدعوات فقط، وإن عدم أداء حق الدعاء لهي شكوى باطلة تماما، فعلينا أن نستغفر الله أيضا. لقد حصلت واقعة أيضا في كراتشي اليوم، حيث قام المشاغبون، بل الإرهابيون، إنهم إرهابيون باسم الإسلام فعلا، قاموا بشن الهجوم على مسجد لنا هناك، واستشهد أحد الأحمديين. إنا لله وإنا إليه راجعون.
لم تصلني تفاصيل الحادث بعد، وعندما تصلني سوف أذكرها إن شاء الله تعالى. نسأل الله عز وجل أن يهيئ من عنده الأسباب لبطش بهؤلاء الظالمين عاجلا. तफसील तो अभी नहीं मिली, तफसील आएगी तो जान भी हो जाएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला इन जालिमों की पकड़ के जल्द समान फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله